لك شو عم يصير؟ شو عم يصير؟ يش خلاص خلاص، هي آخر مرة رح أراهن على برشلونة. ايه ايه ايه، اللي بيسمع بيصدق. ايوه حسكر مكتب المراهنات، ما عاد بدي اياها القصة كلياتها، كلها خسارة بخسارة. أما شو طلعت غشيم، فكر حالي أصل المراهنات بأوروبا، طلعت ما بفهم شيء، حمار معبى ببنطلون.